كون مثال توالي لو نازل مرحبا يسوان غير تذويل تاقي بالدماء تذويل توال غاف كورونا التذويل تذيارد نمسلاي ورد نوي أول غاف في الكورونا فيروس نغ الكوفيد 19 يكشب لنا أمضال سقسمي ديبان أرسا أتاس ينغا قمذانان أتاس نويذ إيقهلكن ضغاغ لحالا ساغذي ثمورتنا سينو أنصف رحالا سيسبان الصنف النظامي إيديبانان وقيذ دلتا صنف دلتا الساغ لحالا ذي ثمورتنا الدنيا غلتين أنص فرحرة يمي يولين سواطاس الحسابات النويذي إيه اللي كان الحسابات الموثى عطاسني استقصينا ردي هراني إيمان إنسان إيوا كان أدنى في اللسان يحضر دي الدكتور رشيد شاهد أنت طبيبي تخصن لهلاكة قد مرن أزول مرحبا يسك يا دكتور أزول أعطيكم الصحة في العرضة يا غداردم هذه نغدا عن زولو مرحبا الدكتور حسن مروندي تخصن دي الهلاكات السكر ديالي يدنا ستاويل التليفون اما كي يدني الدكتور شاهد اللي حالا تزمرت الساعه دي ثمورتنا سينو اونص فرحرا يمي يولين سواطاس الحسابات النيموضان يتيكلت ثمزواروس قاسمي ديبان الفيروساكي يبضنت الحسابات غير نيغن 1500 نيموضان ذوكاس نيغن 20 نلموثا اش ديني الدكتور أدريني باللي الحالة ثوار مليح العمر نبيضها الحالة غمثاقية وماشي ذايني صفراحا لهلاكي نفوفذ مليح وفريمون نصوض الحالة العمر تعدى لنا أمثيكل تاقي. هذا شو غيك صوضنا لحالة أمثاقية دكتور؟ أتصل الأمور يقصوضنا فانشتاقية دابور نجعلو نتصور الحالة ياكي الناس مثعدا المجانيثي السناث أهاث ذاين دونك اللعيبات سرحن مليح إيمان نسن جانوك تساويلات ثني لجست بريارة في ذي نهضار وذاغن السرف سلامان ولا ذنو ثنين استهزان دونك هادنيني ذا نشتاقين إيجان لهلاك ينفوفذ والأمر ويس ثلاثة إمي غدي يكشم الفيروس صنف دلتا زواكي يجعل لهلاك ينفوفذ مليح إمي غاثي داوذا ستيني فردان يكتسنطاض كثر لي فيروس نين أكو عدان أرثورة طبيب زيت اللي حلاقين زمردني بلي نتيدير الموجة ثيس ثلاثة لابد أقلق ذي الموجة نكشم يعني ذي الموجة ثيس ثلاثة نتمني أنا وثق شوشت ونتعطي لها خاطر ما أنا وثق شوشت نفهم باللي إن شاء الله ذا نقص راد ينقص ولكن ونزمير راد نيثورا ما نصوت ثق شوشتاكيا هاث قريب هاث نبضيت إمي ونسعر تساويلات سويسا نحسب سوا الأمور ساني نصوضن مي الحالة يقصيح مليح ذي الحالة يوارن مليح اللي حالا غي وارن مليح دكتور نزرات في طرف نغساقيني تشورون موضان النظام وفانا راغي إمكان وتنادينا في الأكسجين وثوفينا را ذا شاردنيني الزات اللي حالا يجي نيغد باللي غدي تزوره العمر نبضها الحالة غمثا يحرصا مليح الحال ذي المواجهين عدان لا بروميير وكذا لا دوزيام فاغ مي باش نسيوض الحالة أمثاقين أندث ولا مركوليس فيتاراس تشورن الأكسجين ثيكل تاقين ظهور إديرنان أفوهور نوكيلان ونزرب لي الأكسجين ذاين يلاقن مليح يشرا يموت تنقص الأكسجين ذي من ونولا ذي لي فيديو ذي فيسبوك ذي لي ريزو سوسيو باللي فريمون الحالة الأكسجيناكي تفاند سويني وارن مليح الخصاص مليح إلا قدنا في التاويلات إلا قينا كوك غيضرانا ذي لين ذي الفايدة باش كانوا تشوغال ترى دي لين تواغيين أمثيقي دعني ما كيدني دكتور نتوالي دعني لي ريزو سوسيو نتوالي بلي مثلا فرصة تاغونيت زنوزون تقرعتين الأكسجين سلسوا ما يولين السواطاس لا ذوي ذي كارون لا وذي تنتي زنوزنا كنتي الماوين كاين سلي غاسيي ون فريمون جيوث لا فيديو يعني حزنا مليح ايمي ذوين يكزنو زنوك تيقرعتينا كي الاكسجين يناد باللي نكوني نخدم لا كونسينيا في قرعه الاكسجين تمقرات يناك نجمع 3 مليون باش كن ادو غالا نقدر نثقراتني ما كفون الحوج فلاس إبا يضحد باللي تخليصن 3 مليون اباري
تسميح ذيك السن تساوين ثقراتني باش تزنزن القدر 15 16 مليون. يعني كيني غتولي لا كونسيونس نسن ويكي ذي الحاله امثاكي امشي سنيفكا ضمير نسن امشي سنيفكا العقل نسن لايف خصن مليح الاكسجين وثوالا من لا فيديو ني دي لوبيتال نعين طايا امشي تسمبرزن امشي تسناغن العباد تسمي حواصن في تقرعتني إيمي ولن بلي الحالة ثوار مليح مليح. الطبيب لو كان خاطر نيتني دعني يسعى موضين بالك هذه اللي حالة ني ولاد انت حويج الأكسجين يزمع الحالة هذه الرادار يزمع الحال ويخدم على كني صح بيان سور، ولكن كوني غنظلف خاص لهلاكي وعار خاص كوني تسقسح ميلاق ذي العقل راه تيفرون ذي الشغلاكي خاطر ما إلا ثاكوني تمثا يرنا يفغغ العقل نتهمو كانوا نزرا راش نخدم انشتاقي غادي يكمل مليح يسواه. دونك يلاق ادظل باغي العباد اتيلي اسخ من العقل نسن هذه لي تاويل سوا يسارا معاونه كليا اكنا دفنا نفخ سي تيغونيت امثاكي سيت اطبيب نزمر دنيني ذغني اشراب ذويناري عيونا اكن يتنففو ذرا الفيروس كورونا الصح. نتمني لو كان شراباكي يوسد وقبل لا تروازيام فاكاكي ايوا خطر اشراضي لها مليح ما يلين الحاله الصوب ما يلين ولا شطاس ليكا. دونك كدنيني شهرين ثلاثه وقرني عدان لو كان نشرض سيلي هاث اشراضني اثنف مليح الموجه تيستلاتا ولكن اقلاغ ديوت الحاله غندي بض وشراض ثوره إلاق أنشرض وإلاق أنحذر ويوليه نينو أدينين السهالة باللي وين يقحو السن باللي يهلك باللي يسعى الأعراض كي الكورونا أما ذاك راحو قارون أما ذاك راح تاغشت أما فاشول أما تساولا أما تسوسوث أما ذا قوم قران ولي لقارا غادي يشرض خاطر واقي لاش كذكس باللي يسعى فيروس وما يرنا الشراضه فو فيروس هدياس الحاله تنطر مليح في السناث ذا غنوين ذي الفاميليا عندها ديفان يون يسعى الكورونا ولي لقاني حار قال نيكز غنيدس هذا الشرضن رابيدمون استغاولت الى قدر جون القدر نسناث 3 4 سمانات باش ديلي الشك يتوكس باش كنا ذي روح هذه فاكسينيا. دونك لابد نفاكسيني ولكن لابد نحذر اخاطر ذا غن ما نتوالي لي شاناكي مقرانين مش تمذكرن الغاشي هكنا فاكسينين وكي وريلا قارث وفغ العقلاكي ما تشاذي يروح يون ويهلي كارا سوا نطاض النير كل سو مذكرني وكندينا يزمرا هذا اديوغال. دونك إلاق أن سقوون الجهات عندنا فاكسيني إلاق أن ننظم ميمان النغ وإلا قالت نشرضوك في 8 في تيكلت ما تشرض في 8 نغا في 10 نغا في الجوج نغا في 4 مديث كيف دونك هادي توجور إلا قد سيلي العقل إلا قد سيلي المفاهمة إلا قد يلي النظام باش كن لي كومبانيا كي دو فاكسيناسيون ذي الفايدة غير داويت ماشي ذي المضرة. داينين سلام الدكتور ديما نقيم ذوك الشراض مي تصن ويديك سعن لهلاكات ضغنية قارنا كيمكيني يسعى السكر نا يسعى لا طونسيون وزمير غالا غاد روح غاد الشرطة ما إلا ويعدى غالا غاف طبيبينو هو كذايني إلهام يشكا كل مجاي يزران لهلاك ومضينيس دونك تسريح وليلا قال لا وين يسعان سورتو لي مالادي كي كرونيك لهلاك يظولن الامراض المزمنه وليلا قال ذي روح السرايس ادي شرط كانك ادفكا يعني نوليه الى قن بار اكزومبل ما يلي يونا يخدم لا شيميوثيرابي ذا المثل بوال نتسا ثان ذي لا شيميوثيرابي ني وليلا قال ذي روح ادي شرط خاطر لا شيميوثيرابي ني ديجا ازد في اضعاف في الصوراس وما يخدم الفاكسان يزمر تيضر
يزمر وين يسعى لا شيميوثيرابي يخدم امانا الا يرسله لكني الا يكالمي ينقصوك لهلاكني ينايز الطبيب ني تيتداوين روح تخدمض اما نكون ذوي قاعد يتداوين غورنا لازم باغ اكزومبل الهلاكه كي نديقه ما الا لا كريز ني غتنصح وتيدي خدم راه لابد الا من ذواث يقرز ذينا سنيني روح ثيد خدمض دونك ام جاي لابد ادي يفكر الرئيس ذنتا غير سنين يوموضينا كي ساعان الهلاك اثي يخدم الغلا مي اد فرحه كان الغاشي اسنين يغبل لي اما تساعد الهلاك بول اما تساعد الهلاك تيزال اما تساعد الهلاك السكر اما تساعد الهلاك يضولن القواطر ولا شوك الخوف اثيدنيني باللي زمرن اذ شرضن اشو وإلا قاد حبسن دوانسن إلا قاد كبلن دوانسن لكن يلاق أفثمطوثي السطوظن ولاش الخوف زمرات فاكسيني ما إلا تصمطوثي لانس الحاملة مازال راسا وديفانا ما تزمرات تخدم بلا الدونجي صافا سنيني خير ثيني لانس الحاملة أتحذر وإلا قارا أثي تخدم طبيب دي لي حاله ما الا يون يشرب في كل ثم زوارو تنزرا ذاك من بعد تيريد الرابيل دي قوم زوارو غرويسين ما الا يبان زد كورونا شحال قلق ادي يقيم يوكن ادي يعاود ادي يخدم الرابيلينس دونك ما الا يخدم في سيغني ثم زواروث ومن بعد ذي السمانات نيديت دوني ضحاد باللي يهلك الكورونا وريلا قارا اثي يخدم ونناد بليون ما يهلك الكورونا إلى قد يرجو 3 وقورا باش كن أذي يعاود أذي يخدم الرابيل نينز أخاطر أسيف كل وقت الصوران بنادم أتدافع يرنا يخدم ديجا يوث تسينيث أدفك ديجا الفايدة الكورونا ني أمزون ديال الفاكسان أمانا ناتورال دونك يلاق توجور 3 وقورن جاي يحلو بنادم باش كنا يغال الفاكسان ذيني قرزن مازال ذاني تمثلت النظام طبيبنا نيك ميلا وين يخدمن يا كان يسعد كورونا ليش حالي قلا قد يرجو ير ماري حلو وشراضني ونانيك ذاني يدرا ميلا الكورينا سدي جوف اماكني يدوين يشارضون نغات في هذه نطر سي كورونا دونك هاد نوغال دونك الحاله كان داوي ذوكي هلكن كورونا لابد نرجون 3 وقورن جماع حلون باش هذا فاكسيني يعني زيد دونيث ثذوكلين الصحة ندونيث لو ام اس ثناد باللي ما يهلك يون الكورونا اث يخدم 3 وقورن من بعد يوث لا دوز يعني اتكفو ادسعوا الفايده اما كنت سناث اشو نكوني بشكل انسي مغر ادافع الصوره بنادم اخيرا يخدم سناث دونك هادي كان اكني سهل بيوني هلك الكورونا ميق حلا غادي يحسب 3 وقورن غادي يخدم سناث اللي دوزينس نورمال وريتساكوا دار للي حال أن يظن الدكتور يوزل وطاس ووال فلاس قارناك جميع بوذ يشارضن عامين أذمثن واقيش بير بين ذوال يعني وريلا قارن بندم أسيف كالقيمة غطاس نكوني سي مجاين نهدر سلي بروف سيونتيفيك دونك وي يوفان وين يزمر ندياوي الفايدة أديني أيني معنى أيني ولمن ديني مي باش كانت نسوفوغ الدعاية ثمثيقي يشبه ربي ذا والو نسعارة غزال ذا والو نسعارة يعني أمشادني نستروميث خاصة كان ران إمذانا نديشك بيان سور دونك نكوني نقولي لا قاروك الاشاعات هاكي ولا قاروك اللي الهضوره ميكي غاد شاعنا خاطر ديجا لا ثني وكاذن اسنترنو دوك الهضوره ميكي ذا الخوف راه تكملض ونناد باللي لعب مرايا كواذ المناعه ينس تنقاس
ونشتاقي غاثي دنيني غاثي دنعيوذ إلا قارا العفذ الخوفاقي غاثني يج أذوغال نزمرنا روكي منسن الحالة ثوار ولكن العفذ لازم سيفد لازم ذي والي غيني ولمن بشك نتي قابل سالكوراج أخطر ماشي ذاين زمرنار السهالة كانك سيدة دكتور أنا عندي غير دكتور حسن انت يتخصن دي الهلاكات السكر يدنا ستاويل التليفون الدكتور امروندي مزمرض غد مسلايض غافو شراض وذويدي يسعان الهلاكات السكر يمي مرة استقصين ميلا ويدي يسعان السكر خدما لانسولين نغت سويدوا زمرا اذ شرطا اولاش المضره فلاس مساء الخير في الاول اعطيكم الصحه في العرض كي تعرضون vraiment je pense que le virus كاينه surtout le virus ديال الطايه كاينه par rapport au virus Niadan il est très très contagieux par rapport aux autres c'est-à-dire il s'entend rapidement soit pour les sujets diabétiques en général soit que l'insuline est là et c'est des sujets ça le est très très faible c'est ce qu'on les appelle c'est des sujets immunodéprimés c'est pour ça le vaccin il est fortement conseillé pour eux parce que le vaccin qui est là, premièrement, même si bien sûr on ne va pas dire que le vaccin il ne peut pas contracter le virus, non, mais la chose elle est très c'est-à-dire le virus de la grippe aviaire c'est la même chose. C'est-à-dire le vaccin qui est là, il تقوي المناعة diabétique les diabétiques. كاين الحاجة surtout les spéculations qui gardent le vaccin des effets secondaires non parce que la seule solution premièrement c'est le virus qui est là parce que le virus qui est des roches on doit atteindre l'immunité collective ça veut dire quoi au moins 80% de la population est vaccinée des roches le vaccin qui est là la deuxième des choses le vaccin qui est le contraire c'est un virus surtout qui est la Chine c'est des virus vivants et tourner à contraire d'un faquin bien sûr des effets secondaires comme la fièvre, les courbatures mais au bout de 2 jours il n'y aura pas aucun effet secondaire à part week-end sur les sujets diabétiques beaucoup plus parce que les sujets diabétiques parce que déjà c'est les sujets les plus fragiles comme les autres bien sûr les cardiopathes des cancers des problèmes renaux la vaccination elle est vraiment fortement conseillée pour eux. نعم أطفيف ميلا نمسلايد غاف الهلاكات النظام نمسلايد غاف السبيطارات نمسلايد غاف الأكسجين دمشي ثلا لحالة غدينا دي سبيطار برج منايل أطفيف والله فرانشمون برج منايل presque امتيزيوزو ام دزاير c'est-à-dire d'ailleurs ils ont ouvert même des centres de formation qui sont réquisitionnés pour le Covid parce que le Halab vraiment elle est vraiment saturée et les grands problèmes c'est-à-dire des autres régions c'est-à-dire il y a un manque en oxygène parce qu'aucun pays au monde ne s'est préparé à une telle vague aucun pays même les pays développés comme la France etc surtout d'ailleurs c'est pour ça qu'Al-Hassan la seule solution c'est le vaccin virus il faut respecter les mesures barrières c'est très important خاطر le vaccin donc il est à l'abri non il n'est pas à l'abri surtout la première dose elle protège juste à 30% c'est la deuxième dose qui va protéger jusqu'à 90% donc on connaît بشير انسقص كيقارن la surcharge في les hôpitaux vraiment que les دقيقين خامينس ويشلوا على العواشر avec surtout le port de bavette c'est très très important. يعطيك الصحة ثاني ميرتيني طبيب الدنوغال رقال أرغورش دكتور شاهد ميدي مسلاي كاينة في لقيم دانا نتقيم عندك خامن سن مازال نتوالي تروحون القهاوي تروحون نرتحونا تروحون تنجمعا خدمتي مغربيين ستوفرا أي درا داينا يقبل العقل داينو نقبل العقل داينوك وقلا قاروك هذه لي وعطيت الصحة ومداكلي وميدينا إلا قاتيد نعيوذ باللي الفاكسان ياكي وثي خدمة راه بنادم كنو يهلك راه خاص يخدميت بنادم يزمر هذا يهلك يزمر هذا يسنطض الهلاك
نخدمي ثكن لهلاك ويتنرنيارا اكنو دي تسارا يوعار اكنو يكتمارا السبيطار اكنو يكتمارا لا ريانيماسيون. دونك وين راه يخدم الفاكسان نعاودي ثيكلت في السنات في الثلاثه على 100 فردان اكون يهضو ربي خاص تخدم من الفاكسان الا قتخدم من لي جيست بارير وسقراره فاكسينير. دونك هذا الحوم بلا لافيت بلا لا بافيت والسيري غاري فاسنيو وتحذر غاره خاطين خاص تخدم الفاكسان الا اتحذرض. وفي السنه في فهميتي مليح وعطيت الصحه الفاكسان ما راه تخدمض الا اكثر بواكور 15 يوم ابري لا دوزيام دوز ارا تبدو الفايده ينس. دونك وس قرار فاكسينيغ ثورا دايور توالي ما طاس الحالات فاكسينين 10 ايام ابري هلكن نتضازن الكوفيد اخاطر الفاكسان وريت بروتيجيرا سورتو دي تزواره افلهلاك الكوفيد. ثواغيت في السناث ذي الغاشين ونتقادر انشتاقي ومازال حرصني ما نسند خدمتي مغريوين وثلاث ثمغرا ذي عنافه غريغ ذي الجرنان باللي يوث فاميل تخدمن ستوفرا ثمغرا جيوث لاصال تمغريوين وحون ربي فاق ناسن لعيبه لو سراب سلامان فاق ناسن وغال نحبس نتن ولا نويذ بونا الحبس نكيش بايا ربي إلا قذيليت دي سونكسيون امثيكي اكنا ضار اذار ويذ ومو يقورو قرنسن اخاطر ما لو كان ذي مانيش كان راه هلكض معليش ولكن اقلق جيوث تسوعت ويسنتاضيوا دونك حذريه يحذر ومن محذر انا في النفع ذي سينيدنا. دونك لي جيست باريراكي لي ريغروبمون في مغريوين مام الجنازات عظمة لاجر ستيليفون وتروحوا ثرا نتوالي الجنازات 5 ايام 6 ايام مازال الدوار الغاشي ديالنا ثقي تسوى غير ثم قرات. دونك الجنازه الصح ذيني وارن ولكن ذي الوقت لابد ما مشيران السنغثن وموثن الوالدين نسن إمي فهمن ساول نغد ناناك عظم ثاغد لاجر ستيليفون بلا ما تساند ونزعفارا ونحدزنارا خاص تروح مدود تسارا مرا المكثاقي. دونك الظل ذي الغاشية اذ فهمن اذر نظار اقلاق جيوث تسواع ثوار مليح مليح ومون معاونا راه ذاك ملا تكمل الحاله وتوالي ولاش عيني الصراحه سيدة دكتور ولاش ايني صفراحن اما كي الدنيا اي مذا ناقي لقد قرب نشيطو حر السبيطارات هذا في السبيطارات انتو ديرين نسن نغت مديني نسن ذي مولانا نسن قلان ديال الجيران نسن الاحباب نسن نسلام ما كي الدنيا اذارد نغال كان اطبيب ما كيغديس فهم الدكتور امروندي يناد بلي لا دوز تام زواروت تعطي لي وكان تخدم ديال الجسا النفنادم تورا الغاشين ولا ثاني فغيت ناكل عقل نروح نتفاكسينين لان سمرا المجايقة ثلاثة وقت حزارة وقت طفارة إلى قصنا نسفهم ما فاش تاع دكتور الصحة. دونك نكوني دونك تساويلات فانن لا فاكسيناسيون وكذ لي جيست بارير ذاك يا ينسعير يفسننا لي جيست بارير كي نورمالمون تيوريكمون ذاين يسهلن إيمي العبد أذي يخدم أشو إذن قاراكاكي أثني دناوذ لا بافيت تاعكم مامث أم بعد يري مثلا سردان يفسن أما دي فران أما قخام لو جالي درو الكوليك قخام الصابون وناث ونتقرف ثرا ونتمقحز ثرا ونتمسلامة راه ونمتتوشي راه لما واقي ذاين يسعان الفايدة ثم قرات يقيم د لا فاكسيناسيون إلا قد نسفهم باللي الفايدة لا فاكسيناسيون هاكي والسعارة يعني ازال ذم قرانا في لا تروازيام فاك خاطر في الوقت يستساك لا فاكسيناسيون باش تدفك الفايده. دونك دي لا تروازيام فاك كي فاكسينيت مي حذر ثمن نون مي لي ريزولطا ودتسنارا
ايميدياتمون تتسنى ثورة ماشي تخاثمت نتعزيمة لي زونتيكور حواجن الوقت باش الصورة لنا اثني دفك باش كنا دافعان في لانفيكسيون اي سي بور سا نخدم سنة لي دوز يمفارقا يا راست وابري لا دوزيام دوز ني 15 يوم ار 3 سمانات ادفغ نوك لي زونتيكور ادفغ ليمونيتي سيلولير تينا راه يدافعان باش وثقوارا لهلاك. دكتور منو غلط كان ويجي يطفي الفيروس كورونا حرصيتن الفيروس كشملنا لاغيا روح الكوما داش يتسباغ بونشتا اي دراغ دي مقران ديال العمر ما فيك التاكيني ماشي دي مقران ديال العمر من زرات دي مزيانا موثن روحا داش يتسباغ يا دراغ الدخان يا دراغ لي مالادي كرونيك يا دراغ باسكو فاين بوين دي مانسن ثورا كوني ادنيني اين وغوري بض طب ثورة لا ميديسين نناد باللي يعني الهلاكاكي وذ الصح يتحاز وذ مقرن ار ثورة الصح سكود يتيمغور العفذ سكود يسعى محسوب لو ريسك هذه هليك كثر يتحاز داغن وذ يسعان لي مالادي كرونيك هكام السكر هكام الهلاك بول هكام الهلاك تيزال هكام الهلاك التاسع هكام الهلاك كذمرن يوارن وذ الصح داغن وين يسعان زياده الميزان سورتو وذ يوفاين مليح اين الزرام نتحويس الزياده يا كاينو مقارن لي ام سي ستروميث لانديس دو ماس كوربورال سقفايليث محسوب الزياده بكسو من الزياده سورتو التسمت وكيما راه يعدي 30 اثانو موضين ذي الدونجي لهلاكاكي يزمر اثي السنطر مليح دونك كارثوره نشتاقي نوالات يلا مي اين يغيعوقن اين يجان نوكاذ خاطر ثوره ما مشيرا ذي مزيانا ما مسعانا راه الهلاكات ما مسعانا راه الزياده الميزاناكي الا غندثني طوروا الهلاك ونوالا هكا وين يسعان 30 40 45 35 تمتثن سلهلاكاكي الحمد لله كان ماشي اطاس خاطر يتفان دي تسفرار دوان شتاكي خاطر ما يمثي ونسعان 90 سنه خاصي غاضا غادنيني يسعد دونيثيس مي ما يلي يموت ونسعان 30 سنه اما ذي راديو اما ذي ثوذرين اما ذي ثمذينين يتشاع الخفراكي صافي تسد الخوف مقرن اديني كان ارساون الزراره فاشو لهلاكاكي يتحزوا ويتحزراوا يمين ولا كرا ذي مغارن سعدانت ذا فساس ونوالا كرا ذي مزيانا يحرصيتن مليح نوالا ذا فاميلين كرات فاميلين ماثن يوث لهلاكاكي يصاوضيثن مليح ولا ويذي نقن ونسعى في فاميلين نتداوي موثناسن 4 5 الماد 6 كمذانا يوث فاميل دونك نزمر هذا نيني بالله الا ذي الحاجه اذا من تفاميليناكي اين يتجانا فيروساكي يكث مليح مليح ولكن الا وين نزمر ندافع في اللاس هذا نصح ايموضان واستهزينا راه خاطر يروين يفاقني الهلاك زيه ويروح دار الطبيب ويفكايس الدواء يقول من الزيه وقيس مليح الزهر هذا يسلك من توالي كرا اسيني ذا بحري ذا مساري ويسهل صافي تسجل الامور هذا الحول الما يلحى هذه الهلاك ديكس 10 ايام 15 يوم الما ولا دوك لي سنين اللي يوارد تقوى الدينين باللي يقلع نهديك اماكن يد العيب دايني حزنا مظال ماشي العيب ديالتي ونمينا دهلكا يونمينا تاع كورونا ولاش العيب يوني نايد يغلي غموضين ذي الخدمه هنا الديريكتور ماذا بك تاويض سخاميس هنا يحب خثيد نتسايه ليش الكورونا وزدينا راه يوينا يغالي نتضيث دونك كايث مثلا إلاق أنسعو السيفيزم إلاق أنسعو الأخلاق إقلاقا ذي الأمور ميكي خاص تهلكض إلا قد ينض هلكا أستيني ضان تخدم تهلكض ذي الفاميليا كاذ زرن ماشي لما تضرت تواغيث واثي دعودا فيروساكي تنتظم مليح مليح ونتوالي تي فاميليني قغلين ما تمزيك هذه هلكي ونسين ثورة تسود دار كامل
ارسورا ذي ثمورث القبائل لا تدار هل الشنوك خاطر ويسنطاضي وان هو يكتشمار وان ونشتاقين يلاق وثان الحمد لله شيران يسلوين لي كوميتي دو فيلاج اثان فاقن سوانشتا ودوالنا تزوراني اسمي لان دي كونفينمون اسمي لا وغلاق باش كنوري تفغوري كتشم اكنو تنفوفو ذارا لهلا شاكي دايني جرزن دكتور مي تاقي تيفرات ميلات كملا كاكي هذه جوزك زو سقوران ترى ذو غالغ دكتور حسن امروندي تساوي لها تليفون اتي تسقسيها في كيا يتفرن وتقارنا راه باللي سعان كورونا ولا نويا ضغني سدهويني ما ننسى يقارن بالك دابا بحري وثان على لي شوشوفا فار ديوتي كليماتيزور كل يوم نمشي يسدهوي مانيس ها دكتور فوالا ثورة يقال نحسب لي لا بيريود ديال كوفيد اكون يسعى ولا سوس سي كوفيد جوسكا بروف دو كونترير c'est-à-dire وين le semaine de savoir plus important c'est des consultations en urgence à faire en urgence il doit se donner après à des consulter à faire باش يمد الكوفيد premièrement parce que le covid كاينه خاطر جاوي باش يتسنكد doit se قرينسا non parce que بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته.
Non, parce que le Covid, il y a un protocole qu'on doit respecter, il y a un traitement qu'on doit donner, il y a une sidération qu'on doit revoir 3 à 4 jours. C'est pour ça que la première des choses, il doit s'isoler, c'est-à-dire les en famille nombreuse, est-ce qu'on a les tests nécessaires pour poser le diagnostic. Le virus qui est là, j'insiste sur l'isolement, c'est très important parce que tellement il se transmet, il est très très contagieux. Parce que les humains, la famille est savante. C'est pour ça qu'on assiste à des clusters. C'est-à-dire c'est toutes les familles tout entières qui sont contaminées à cause, c'est-à-dire soit la négligence, soit l'errance, c'est le retard de consultation. Voilà, c'est pour ça qu'il y a une errance. Là qui est nombre de clés, il y a la prise de conscience. Ça veut dire il doit s'isoler. On est à remarcher, on est à traîner, au moins 10 jours, 15 jours. Ils sont à la wiyam. Le virus qui est là, et par rapport à c'est-à-dire il touche rapidement les poumons. C'est pour ça que l'oxygène, parce qu'il s'attaque rapidement aux poumons par rapport au virus voilà, donc la première des choses, il doit s'isoler, il doit être révénus, c'est le chien avec comment c'est doué. يعطيك الصحة ثاني ميرت الدكتور دعنا ندنيني باللي لا اللي بيبي ثوراغي لو فانني مشطح تطفيثن الكوفيد. Oui, c'est-à-dire, on a appris même les journaux, même c'est des nourrissons, c'est des nouveau-nés. C'est-à-dire, ils ont contracté le virus parce que le virus qui est là, les enfants, c'est des porteurs sains, alors que c'est non. Donc, c'est l'hypothèse, mais les porteurs sains, donc, d'ailleurs, même des adolescents, c'est-à-dire l'immunité jeune, etc., il y en a, ils ont contracté le Covid. Donc, c'est qu'il l'hypothèse, les personnes âgées, donc, ils touchent tous les âges. يعطيك الصحة ميرت الدكتور أدنو غالا رغوك أردوقال دكتور شاهد أدنو غالا يوث تمثالت سوازاليس تجميل تيكرا كا نيل مزيان يكتعاون نيموضان يدي تاوين الأكسجين يخدمن عرضنا بهدف انتفرات أثتي في السنتاعكم تشطوحة في موضان وقيد فريمون سي ان اكت سيتوايان مشادنينيا وقيد ويذي فهمن مليح تيمسال ذويذي يحملن ادخذ من الخير باسكو ولا تحرص تسواث ونتوالي اطاس لي زاسوسياسيون اطاس لي جون يجمعن يدي جمعني ذريمن يدي خدمن تساويلات باش داغن لي زوبيو دوكسيجين لي زيكستراكتور دوكسيجين ني كيني يظلي يزايرين يقلان دي فرنسا ساولني يدي من ساعه لاسوسياسيون يمجاين قذمارن ذي الولايه تيزي وزو ساولني يدناني داقلا غاد نجمع ذري من باش كن ياوند نشجع تساويلات يخصن الاكسجيناكي مو تعطي لها الحال نغمات بوي داوني نشجع ذري مناكي ستاويلات يقلقن باش كنا داغم الاكسجين موضاني خصن ونكيني عقلي ذا مجاي والزريغ ذكوا النار اشحال موضان وزن دي صحار ومكان دي سفيطارات دونك لابد ذاوي ذك خامن نسن وبلا تساوي لاقي الاكسجين وزميرنا راه غادي ديرن وزميرنا راه عايشن ونتوالي مارثي لي ماشي تاقي الاكسجين تحاياند الدواوي وخاص ذك خامن نسن خاطر الاكسجين حواجنت الى قدر ويدي غادي يسلن ما راه يوثو فيروساكي غير يذمرن بنادم يذمرناكي اما كن غرقن اما كنو تنفسنا راه ويتعدى الاكسجين صافي لا تساوي لاقي الاكسجين امي ضماس ود نبهها خيرا إيموضان تساقوذن خدم الاكسجين جعلنا ينتظر عيشن كانيس نكزن ديني غثيث تمثيل لا وارتاقوذو ثطاس إيموضان نفكايا سن 15 يوم 20 يوم تيكوال شهرين تيكوال 3 تيكوال 4 وقورن ثيثر خدم الاكسجين امي ضماس يبرد الوقت دا حلان وغالن كسن الاكسجيناكي دونك وسمح سيس ثارا يوذي وندي قارن مثل ولا ضمانيش الهيض
كس الأكسجين خاطئ سعنوك سورة ماشيني نيك خاميك تمزورين الأكسجين أينو مقارن الساتيرومتر نغ الأكسيمتر دو بو واجد وين يدي تسكن سوا أمشي لا الأكسجين ذي صورة بنادم طونكي لا 92 إلا الأكسجين أجي غادي حبك الصباح مدي وسورتو ثي ماشيني ناقي الأكسجين ذاين تبروشين ارتيليسيتي دونك خاص خدم تساويل واث النصح ذا نعطيك نصح مي تسميك اضافه نشتا الى قوي ذا كاع يسعان في ماشينين الاكسجين خاطر الا الخلاف يا ثبوتيث وقت ماشي تاك ثبوتيث كيد الاكسجين سوا ثاتسترض روان زرنيش ياس لا لونات ياس الماسك باش يدفك الاكسجين ثاقي تزمرات تكفو خاطر على حسابك انت تشور على حسابك انت تستخدم داكور مي ليكستراكتور كي دوكسيجين ثاقي تجبد الاكسجين يلان دي فران باش كي نستدفك وموضيني دونك ثاقي سلحو ستريسيتي بور فيكو تروح على تريسيتي مي الا قرا نغلق كلش عندها ثلث ماشي تاقي خاطر ما نغلق كلش ودي شمارة غطاس الهواء يزمر تخنق ماشي تاقي دونك سين يوليهن سوازا لنسن اراد فك غيموضان ثزوارا وسمح سيسترا يوناون دينين باللي غاون ينتظر الاكسجين باللي يسعى الدونجي باللي يسعى الخوف وكيذ الكذب اسميث حليض اتكسض ادغلظ اكن تليض ما يلو تري ضرا يثلا المضره فقر بنادم فل بنادم خاطر ويجي امولا مقرو حوايج مليح الاكسجين ما يخصيث الاكسجين تسنطراين مليح او اللي هو السين الا قد تفتحم يعني قلاغ ذو زغال قلاغ ذي الكورونا الا قد نفتح هكا خاص الا الهلاك اذي نقصها فو نطاض دونك اللي يولي هناكي الا قاثنا رن ذي البالنسن خاطر سيما ارنوني موضان يستخدم الاكسجين ذي خامنا نسن وهذا الشكر مليح واسمر تجميل تيويكا ذاكي لي جوناكي يتسازلن يدي تساكن نيمروات تليفون سكراين باطل تساكن تي ماشينين يلان غرس باطل واث نونكوراجيغ باش نكمل كوانشتا خاطر سوا نشتا اران معاوان يمي غاد عاوذا لي زوبيتو تشورن يموضان وفنارا غندار قيمن وخاص كشمنا لي زوبيتو البيرسونيل دو سونتي يعوق يعيا إلا قات نونكوراجي خاطر شحال الشهور يا قريبه هاد السيني سكواسن نوثني ذا خدام ذي الحاله ياكي دونك ما الا وسن قساره ما الا نعاونارا سلومورا كير كلي تحصل كان انا وضار يوث الحاله ان داغ نزمير نخدم اشمك سيدة دكتور دنينية كريم ذانا الرثاضار إمي ميلا وتخمر في من ونخمث في مذني تيدير نيدون نغاد خمن غافي مجايا غافي خدام يكونوا حريش نتزمرت إمي ما كدني أعيان ولا ذني حواجنا أتستعفون حواجنا تزران توشولين نسن حواجنا تفغن حواجنا ذمارحان أنا قيم كان ويذ أطبيبي توضن لطابان داغي تخدم الأكسجين لان ويذي تواريني من سن ميلا عدان 20 يوم عدان شهر تقوى قرنس وقيلا داين أنمث الهلاكاكي يسعى أطاس الحالات ونزميرا دنيني يوث الحالة نغسنيت كل موضين مشي تيلي دايور نقارس نيم جايين الحبابنا شاك كا اتان كا ورنزميرا خاطر دايور هاد نبها في لي زوردونونساكي تكنوك الدواوين يكون لا إلا كل موضين ما في واليوم الجاي هذه زارة شو لي زونتيبيوتيك سلاقا ملاقا لي زونتيبيوتيك كي ماشي لا مالادي دي فكا لا باكتيري سي اون مالادي فيرال وزرانو كيمدانن باللي لي فيروساكي لي زونتيبيوتيك وتسكن راه الفايده في اللسان ولكن في كوالي لان دايتسيلي لا باكتيري انفك الدواء انفك الانتيبيوتيك ماشي كلاس دونك إلا قرصنا عمري وموضين لوردونونس استنفك سنين يروح تروح خاطئ الا نشري موضان لهلاك ذا فساس وسعى رو كل الدونجي انت كاس نشيط لا فيتامين سي وكذا الزنك شيط باراسيتامول تسافني منسن وزمير راه واقي استفكذوك الدواوين ذا المضره ذا الخساره ذا الفساد مي وين يلاقنا استفكضين يلاقن لابد
استفكض دونك ثاقي 15 يوم 20 يوم اقول نكسعي غطاسي موضان نصفر يدسن قيمنا هث اقول شهرين حواجن الاكسجين حواجن لي كورتيكويد الدواويه حواجن لي زونتيكواغولون اذا من يكسفسين اخرس اذا من دونك كل موضين ذا موضين سيريوس موضيت يعني اسر تجميلت والحمد لله تسلك تموضيت مزيت مليح 37 سنه ثلاث ستاديست تهلك الكوفيد يوغال تغلي يزد ثادي سنية يوغال ثنطر مليح ثقيم كثر بوغور دي لوبيتال 7 وغورنس الأكسجين اسمي دوسا غوريان زور والله ما قلقت تبدلوك الحمد لله تسلك أمانة تتبع سوا أينو كيسننا لو كنت تتبع والني الأكسجين تتعاود يزيد 100 فردان اسكس الأكسجين كاعيشة اسك ذاين كوندانيغ قارغاسو تساقوا ذارا نكملاش الدواء اين يولمن نكملاش الاكسجين اين يولمن ثورة الحمد لله سكرد تخوز زميرانة تنبي ولزيه داكور دونك هي مثلا كل موضين ذا موضين إلا قل وقت يقلقن وإلا قاس 15 يوم الدواء وإلا قاس قورن الدواء وإلا قاس 3 وقورن دونك كل الحالة ذا مجاي إقوالان إقزران أمشارة تدفع الطبيب ميدنا كان لي زوردونونس لن يمذنن تروحون لي فارماسيان تاغند دواوي من نسن وقيولي لا قاره انظلف قوث مثلا غي فارماسيان اذول لهن ايموضان ثورة مثلا فيتامين سي ناخذ الزنك ناخذ دوليبران واقي مسموح في اللسن القانون يسمح حسن ادفكن دواياقي مي لي زونتيبيوتيك ناخذ لي كورتيكويد ناخ لي زونتيكواغولون ويجي يلاق الطبيب هادي فكنت السريح ولي لا قال هذيك الشمندي اللعبه كي موضان خاطر موضانك اموضينك يشبه ربي وينطرارا نتسالوك لهلاكا كي قدمارن يكات السفره اطاسي موضان نروح نسيضار ننسن ادقي من يدنا انا هضر يدسن ما راس نطف تساويلني الاكسجين نتافيث يصب مليح ولا بد تنشقاعي ميري السبيطار خاطر اينو كايرنو ذي الخساره دونك اي فارماسيان عاونن ولي لا قارا غاد السيرفين الدواء كان سهله الى قد ولهن اذا سنملني موضان بالليل الدواياكي يزمر هذه يخسر يومين 3 ايام ثيسو نتا الحاله ينس الى قاس دواء دونك الى قا نوريونتي سام الجاي زيش الحال سورتو توالي مقبل هذه فات الاول الطبيب يعطيك الصحة لان وإذا كني داني قنطار نسواطاس الفيروس يروح قدمار ننسان يكشم قدمار ننسان قيمنا شحال وحلي نارا سينا كين تسوقاذن قرنس ارتقال بالك إذمرني و توحزن مليح تنطر تسوقاذن غير الزات الصح واقي ذاين ادنيني ونتفرارا في موضان باللي ما يلين إذمار توشين مليح ينفوف ذا مليح لهلاك ذي قذمارن خاصة موضينا ذي الحلو تقولي تزد الشوامي أينو مقان صروميث لا فيبروز بولمونير بوست كوفيد داكور واقي سي بور سا وغورن أراغ يتراجون نكوني سيم جايين ذي الكوفيد لون ونهضرت ديجا في اللاس وهذا السواع ثوران وغتفكارا اد نهضر يميغ تحرص الموجه ياكين ولكن ما يحيا يا ربي سيان قدم اطاسي موضان اد حلون الكوفيد ني امزوارو مي يسكوراي الشوامي وبارمي الشوامي يدي يسكوراي الشوامي في العقل بنادم ذي موضاني كاعكون ذي موضاني تسون ذي موضانون زرانارا مليح الامور مش لحون يميغ العقل نسن يخرب السكوراين في الهلاك بول والسكوراين داينو مقارن لا فيبروز بيلمونير تسورين ونخدم على الخدمات اكني لها ينقصاس الاكسجين خاصك نفكاياس الاكسجين خاصك نفكاياس لي كورتيكويد خاص نفكايوك تساويله ثاقيه تستغيمات الشامات الحمد لله ماشي اطاس اي سي بور سا ينكات انفقي الهلاك زيك انفك الاكسجين زيك انفك لي كورتيكويداكي زيك باش نقص سي شوامياكي وكن تغيمان دي موضان مساكيث سيكوال الاكسجين سيكوال هذا نطرن يزمر نسن اما انا الحمد لله ماشي سلقوا ونشتاقي
ذ الهلاكي قوارن والدواء ما يلي نعطل وتنفكارا زيك الحال. التطبيب بالك تاغنيتي ويدي تكيفن ايوا كنا تحبس الدخان سوف غند زيك يوث الدعايه باللي ذي تزوراني باللي وذي تكيفن وثني تحازر الكوفيد اسنيني باللي غنشتاقي ذا الكذب ماضي ويفقند لي زيتود باللي وين يتكيفن الكوفيد كي غادي حاز كثر وثي السنطار كثر وذ لوكازيون باش بنادم هذه يجي دخان خاطر سكرا بوين يتكيفن يتسد ذا موضين يقسعان لو ريسك اثيوث الهلاكاكي وثي السنطر. ان شاء الله تاكونيتي وكنا حبسن الدخان ايوا شو خاطي الدكتور زريغ على مالا تنقضين النظام مازال تبغي ضد مسلايض فلسنت فغيغ اد مسلايغ افدل يقفدل او فيروساكي دونك فيروساكي ذي تزوارا وقبل افدلاكي الدلتا يتسد فاشول ذا قراح وقارون تساولا تسوسوث سيكل تاكي اما كني فدل يغال لهلاش يكاث ارثا غشت هذه اللي وقراح تا غشت وقراح وقارون ثازلا بونزارن اما كندا بحري غمساري إلا قد نبهها ويدي غدي يسلن باللي لهلاكاكي يفدل ما تسعام لوموراكي ذي الصورة نون إلا أتسرم دهن نون ما تقرحيك ثاغشتيك ما إلا يقرحيك وقروك ما إلا الحونوان زرنيك خاصو تسعي دارة ثوثوث خاصو تسعي دارة ثولة إلا قد تزرد أم الجاي وكني ديفانور كليا مام وين مزين يزمر هذه ينطر وثيكوال تسد ثيثا غاري يذمارن سوسمي اما كنا ذي اللي كانوا موضين لاباس فلاس نكسي عيون موضين يتسيليين نمغافر تليفون ذي العيد السن 3 اس الاربعه ثمديت يفاد يمانيس ذي لوبيتال يصوب بس الاكسجين دونك استهزاي ثرى ما راه تحسم لوموراكي خاطر يفدل ذي كلش في السناين يتسنفوفوذ مليح دونك حذر ذي فاميلين ذي فران وثنقط في الثلاثه فغير ادينيغ فلاس تشوف غلا عقلاكي لا بانيكاكي ما يلي يون يفغيت العقل هذه خدم الشوال وسعنا رو كازال وزمرن ذا ضورو ارث ضورن ولهلاكاكي مازال يضول إلا قنعيش يدس إلا قنعيش يدس وإلا قرأت فغلا عقلاكي ونسعي المعنى لابد أنا قواذ خاطر سوق ذياكي ذي العب ذي ثلا ولكن أنا قواذين لقن كان وري لقارا أغي فغل العقل ودينير باللي سوف غل العقل باللي الستريس يسنقاس ليمونيتين بنادم أنقاس ذكيضس يسنقاس ويلاق أنحذر ونحذر لي جيست بارير لا فاكسيناسيون سلو مورني وكيدنيا السنات الحوايج ان شاء الله ارا يتجن ما يبغى ربي وتنظلف اغي عيون ذي ثواغي ثاقين على الخير رايلي ان شاء الله انو غال الدكتور امروندي استوي التليفون اسيني ذا شو استغرين يا دكتور امذان في الكوفيد دكتور امروندي زري غالا مايله السلضيد ثانو يدي سلارة دوغال غارورك دكتور شاهد في غرينك نكو وفغي غالا يديني غوال نتاقرا نغوال نقارو في غري اري روح نسريد رولا غنن يمذانا رولا ونسن اما راه هذا نظر يعني معطوب يند دوال يند موثق ذيه مساقي تساورتوكي فغير كان هذه الدوقس دونك ما إلا نفند نوار شي طوح ما إلا نطف يعني الناد والشعب يتصور برا باللي الشعب يرويت إلا قرا أغلو من ذا ملي نحمل ذا الخير يسنفغا باش نذر نظار خاطر ما نكمل ذي لوموراكي غنتمليلي غنتنجمع امزون اش مكور يضري اقلا نخسر دونك ما نفكد النصايح كي ما نسوغد ما النادي لا قتحذرم خاطر الا قتحذرم ما النادي لا قتفاكسينيم خاطر الا قتفاكسينيم ارسولا مازال وذنو من راس لا كي تسوى غير ثم قرات
تاوى غير ثام قرات ونيغد ودعوذا لي جيست بارير ثاكمامث أنباعذ ثرد يفسن الصافون كنيلاق الجال يدرو الكوليك وما نقرب رويد ضعفن إلا قاث نحذر يكفى وسلم يكفى ومتوشي لاما إلا قان بعد إلا قاكا غير نعيش ألما ثكس تونيتاك. إن شاء الله دكتور يعطيك الصحة. نغلر دكتور أمروندي إذا شو يتغرين كسا دكتور أمروندي غدي سلالة صحة فمية يجزم وصواضي هي كادم بضغار تقراغن تذويلتنا انكسي ثما وأونيني غالفرح وريت فوترا أكني بغو يغزف يض ولا قرار أذيا لواس حذر ثمن وان إيمي ثوني تتين ونص فرحرا جيغاون ثرويث أرثي مليليث.